قد يفعله الشخص بعد تخرجه في الدراسة؟ شو يسوي هذا الإنسان بعد ما يتخرج من الدراسة؟ يبحث عن وظيفة. يبحث عن عمل، عن وظيفة. وخلينا نشوف صح وأقوى احتمال. قرري فرح، مع من نلعب؟ معكم أم معهم؟ هدية لهم لو تاخذوه؟ هدية. عجيب. طبعا. روحي فرح. إذا شكرا جزيلا عبد الله. يلا، ست احتمالات طلع واحد، بعد خمس احتمالات ما معقولة. ودينا، ما قد يفعله الشخص بعد تخرجه في الدراسة؟ شو يسوي؟ يمارس هواياته. يمارس هواياته. نعم. عنده هوايات مثل عبد الله، السياقة أو السرعة، مو؟ إذا ممارسة الهوايات موجود؟ لا، خطأ. أكو أشياء أهم. هو درس، كمل ابتدائية، متوسطة، ثانوية، كلية. شنو أستاذ أحمد؟ تأسيس مشروع كان يطمح له. البحث أو تأسيس عن مشروع يطمح له، عن عمل يعني؟ لا، مشروع خاص به. مشروع خاص به. خلينا نشوف موجود؟